أنا وقعت في الحب مع اللغة العربية في بداية إيش سبب هذا الحب؟ البداية مفتاح على قولتهم. عاد احنا دكتور نقول وما الحب إلا الحبيب الأولي. صحيح. فإذا كان هذا الحب هو الحبيب الأولي فأحسنت الاختيار والانتقاء. صحيح. وهذا الحب يعني زوجتي ما تزعل منه. نعم. فشوف يعني كمسلم يعني اللغة العربية لها يعني مكان خاص عند المسلمين سواء كنت عربي أو غير عربي. صحيح. وأحيانا يعني عند غير العرب الحب للغة العربية أكثر من العرب. لأنهم ينظرون إلى اللغة العربية لغة القرآن ولغة الحديث. كثير منهم يعني بالنسبة لهم اللغة العربية لغة مقدسة فقط. فطبعا أنا كان عندي هذا الشيء وأنا كنت في الهند درست اللغة العربية في الجامعة. يعني بدأت يعني هذه كانت البداية. في البداية بداية من الجامعة. من الجامعة. قبلها كان في اهتمامات، يعني مثلا في الهند يعني دولة كبيرة عدد سكانها كبير. صحيح. وأيضا في تنوع للغات والثقافات في الهند بشكل كبير يعني. نعم. فهذا الشيء يعني ما أثر يعني كبداية. احنا نبغى نعرف أكيد لكل شيء له مفتاح، يعني إيش اللي جذبك من البداية اللغة العربية؟ هل هو مثلا مسيرة دراسية، مسيرة علمية، ولا كان في أسباب أخرى يعني هي اللي مثلا شوقت البروفيسور رضوان أنه يتوجه لهذه اللغة؟ أكيد في سر في الموضوع، أنا أبغى هذا السر، أنا أحب أنبش نشوف السر. أكيد يعني. أكيد. شوف البداية يعني احنا كمسلمين لما يعني في الهند يعني واحد يتعلم قراءة القرآن بس. نعم. بدون ما يفهم. يعني المسلمين كلهم يعرفون القراءة. نعم. بس أنا لما دخلت يعني كان عندي خيارات. أنا قبلت في جامعة جواهرلال نهرو في نيودلهي في برنامج اللغة الألمانية. نعم. واللغة الفارسية واللغة العربية. يعني كان عندي 3 خيارات. يعني الألمانية والفارسية والعربية. وطبعا كان في ناس يعني اللغة الألمانية لغة أوروبية وكذا يعني لها هيبة وكذا. فبس أنا سبحان الله أنا يعني ممكن من الله يعني أنا قررت أن أدرس اللغة العربية. فدرست اللغة العربية ودرست في نفس الوقت اللسانيات يعني علم اللغة. فوجدت بأن يعني واحد يكمل الثاني. يعني دراسة اللغة ودراسة اللغة العربية يعني واحد يكمل الثاني. فكملت وبعدين الحمد لله يعني جاءتني فرصة ورحت اليمن. ورحت اليمن كأستاذ اللغة الإنجليزية. ممكن تذكرنا بالتواريخ إذا تحضر يعني سنة كم عشان بس يعرف يعني هذه المسيرة يعني ذاخرة ما شاء الله بالمسار الأكاديمي والكفاح يعني. صح. أنا دخلت الجامعة في 1990. نعم. وتخرجت بشهادة ماجستير في 1997. ما شاء الله. وفي 97 جاءتني فرصة من اليمن. نعم. أدخل جامعة كمعيد أو كمحاضر. نعم. لأنه ما كان عندي دكتوراه. نعم. فأول ما جاءتني فرصة لأنني كنت أحب اللغة العربية فقلت خلاص جاءتني فرصة أنا بروح. نعم. فرحت اليمن. طبعا اليمن في 97 كان دولة يعني متواضعة جدا في نعم. إمكانياتها وكذا. نعم. بس الناس يعني سبحان الله طيبين جدا جدا. صحيح. يعني ومستقبلين يعني ما كان في فرق بين الأجانب وغير الأجانب. طبعا عدد الأجانب في اليمن قليل جدا. نعم. فأنا يعني انسجمت مع اليمنيين وأنا عشت مع اليمنيين. يعني عادة يعني الهنود يسكنون مع بعض. نعم. ولكن أنا قررت وسبحان الله هذا كان قرار يعني مصيري جدا جدا. نعم. فأنا قررت أن أسكن مع اليمنيين مع نعم. الشباب. كنا شباب يعني. نعم. 97. أيوة 97. في الحديدة. في مدينة الحديدة على البحر الأحمر. على البحر الأحمر شمال غرب. صحيح. شمال غرب اليمن. فيعني أنا كنت عايش معهم آكل معهم وأجلس معهم وأخرج معهم. فيعني تلقيت مش فقط اللغة وإنما الثقافة اليمنية. أيوة الثقافة اليمنية. شوف نعم. اللغة يعني مش مجرد وسيلة للتواصل. صحيح. يعني هذا خطأ كبير. أنا نعم. أدرس مادة اسمها اللغة والمجتمع. نعم. وأول يوم أسأل الطلاب يعني كيف تعرفوا اللغة؟ نعم. يقول لك اللغة وسيلة للتواصل. نعم. نقول إن شاء الله في نهاية الفصل تتغير هذه الفكرة عندكم. إن شاء الله. فاللغة يعني ثقافة. نعم. فأنا لأنني عشت معهم فتعلمت اللغة وتعلمت الثقافة. وطبعا هذا يرجع يعني لانفتاحهم علي بشكل خاص والأجانب بشكل عام.